ماسك القهوة حلو جدا، ولكن لازم تعرفون ان ماسك القهوة عشان تمتص البشرة لازم تستخدمون معاه. كيف اشد البشرة؟ البشرة تشد بطرق على حسب درجة الترهل. اذا كان عندك الخدود متهدلة كثير هذه يحتاج عملية شد، ولكن اذا كان الشد حيل خفيف هني او مو حيل خفيف متوسط، يعني ممكن استخدام الفيلر يعطي نتيجة تقريبا سنة في شد الوجه، خاصة في حقن الأجزاء العلوية من الوجه. لكن تحفيز الكولاجين هو اللي يطول، هو الأفضل يعني على المدى البعيد، لكن نتائجه تبي لها صبر على ما تشوفون. كيف استخدم هير جرو وكيف اوقفه؟ يا جماعة تعرفون الفرق بين الهير جرو والروجين؟ الهير جرو زي الروجين بالضبط، اثنينهم مينوكسيديل، لكن الهير جرو هو صناعة أردنية وسعره نص سعر الروجين، تمام؟ نص سعر الروجين، فاللي بيشتري مينوكسيديل يشتري الأردني أفضل، أو السعودي بعد الأفوجين، كلهم نص سعر الروجين. هذا الروجين يا جماعة تعرفونه؟ هذا الروجين الأمريكي، نفس الصناعة السعودية ونفس الصناعة الأردنية، ولكن ذولاك أرخص منه بنص سعر، يعني هذا ما له داعي. هل القشرة وحكة الراس سببها نقص مغنيسيوم؟ لا طبعا، القشرة في الراس ما لها علاقة بالمغنيسيوم، هي لها علاقة بالفطريات. لذلك قشرة الراس نعالجها بشامبوهات مضادة للفطريات، وإذا ما شفنا نتيجة ننتقل إلى حبوب مضادة الفطريات أو حبوب جرعة صغيرة من الروأكتان. يا جماعة تعرفون الروكتان صدق لما يسمونه سحر. الروكتان يعمل عمل مضاد بكتيريا، ويعمل عمل مضاد للفطريات، ويعمل عمل التقشير، يعني غريب عجيب الروكتان. يعني مثلا اللي عندهم دمام الحبوب ايش نعطيهم؟ مضاد بكتيريا حبوب، اذا ما نفعت نروح نعطيهم حبوب الروكتان، صح ولا لا؟ نفس الشيء اللي عندهم قشرة في الراس نعطيهم مضاد فطريات شامبو، ما نفع نروح حق الروكتان. غريب عجيب هالروكتان. مسامات واسعة يا جماعة، انتم الحين الناس اللي يعانون من مسامات واسعة في الوجه، هل تفضلون علاج منزلي او تفضلون جلسات العيادات؟ شنو افضل لكم؟ بشوف اجاباتكم شنو. جلسات عيادات، الاثنين. علاج منزلي عيادة، منزلي عيادة، منزلي. الغالبية يبون منزل. زين، الحين انتم عندكم مسام في البشرة، خل اعطيكم تسلسل علاج المسامات. الحين الناس اللي عندهم مسام في البشرة، مسام واسعة، ابعطيكم علاجات تدرجية، شلون تدرج من الاقل الى الاكثر، من اقل العلاجات الى اكثر العلاجات، يعني اجريسفنس او شراسة. يعني خلينا نبدا بالعلاجات الاقل عدائية. نبدا بالروتين المنزلي. ايش رايكم؟ نستخدم روتين منزلي اللي هو عبارة عن غسول وغيرها من الامور. اذا ما نفع ننتقل الى اضافة مقشر منزلي، كريم منزلي، وطبعا راح ارد بالتفاصيل اشرحها لكم. اذا ما نفع هني نبدا بعلاج منزلي اخير، وراح اذكر لكم شنو هذا. يعني الخطوه الاولى الروتين، الخطوه الثانيه اضافه تقشير. التقشير يعتبر يعني المنزلي يعتبر شويه اكثر يعني شراسه من الروتين المنزلي. ما نفع نروح حق حبوب منزليه، ما نفع هني نروح حق جلسات العيادات. طبعا احيانا في ناس على طول تروح جلسات العيادات، وهذا شيء مو غلط يعني، ولكن انا قاعد اعطيكم تدرج. الروتين يعني انتم الحين شو اللي يخلي المسام واسعه؟ هو كثرة افراز الدهون. عشان لا تفرز البشرة دهون يفضل ان انتم ما تبالغون بغسيل البشرة. اول شيء يعني كافي مرة باليوم غسول. نستخدم غسول ازرق. الغسول الازرق دائما من بيوديرما او افين، واحد منهم ازرق واحد منهم اخضر. هذه الغسولات مش غسولات وردية، هذه الغسولات فيها احماض فواكه. احماض الفواكه بالغسول تتحكم في دهنية البشرة، فتقلل من دهنية البشرة. فالغسول شيء اساسي انه يكون فيه احماض فواكه. ونستخدم مرطب يكون مثل ميديهايدرا، يعني ما يكون دهني. زين، غسول مرطب، الحماية من الشمس، الامور هذه احيانا يعني تتحكم في دهنية البشرة. ما نستخدم شغلات يعني دهنية زيادة، مثلا على سبيل المثال استخدام بعض الكريمات، مثلا خلينا نقول ببانثين المرهم ممكن يزيد شوية من دهنية البشرة. ما نفع نضيف عليهم مقشر. طبعا على حسب، في ناس تحب تروح حق الدفرن الأكريتين، في ناس تحب تروح حق الريتينول. دفرن الأكريتين ممكن انهم يقللون دهنية البشرة.
الدفرن او الاكريتين، وانا افضل الدفرن. ليش الدفرن افضل؟ لان ما يهيج البشره كثر الاكريتين. ما نفع هني الروتين هذا، وغالبا ينفع عند بعض الناس. ما نفع نروح حق حبوب منزليه نقدر نستخدمها، اللي الخطوه الثالثه اللي هي حبوب الروكتان. نستخدم 10 ملي جرام من الروكتان يوم وترك. في ناس يوم وترك تضبط معاهم الامور، وفي ناس كل يوم. هذه جرعه صغيره جدا وليس لها اثار جانبيه تذكر، ولكن دائما لازم تنعطوا تحت اشراف الطبيب. اذا شفتوا الشيء هذا مو قاعد يفيدكم، او ان انتم مو حابين، او وحده بتحمل وغيرها، تروح حق جلسات العيادات. عاد جلسات العيادات في تقشير بالسلسلك اسيد اللي هو حمض الصفصاف، وفي جهاز الليزر CO2، هذا يتحكم في مدينة البشرة والمسام، وجميل جدا للمسام. وفي تقنيات أخرى مثل السيلفيرم وغيرها، ولكن السيلفيرم والCO2 وهذه عبارة عن جلسات بالعيادات، يعني باكجات بالعيادات موجودة متوفرة عندنا في رزق. سواد حول الشفايف، في سواد يكون حول الشفايف وفي سواد بالشفايف. فشنو الفرق بين السواد حول الشفايف وسواد الشفايف؟ السواد لما يكون بالشفايف جلسة ليزر، اسم الليزر بيكو، جهاز البيكو او كيو سويتش اندياج، والجهازين موجود عندنا في نيوترز كلينيك. جلسة جلستين 3 4 بالكثير. طبعا انا اشوف مرات جلستين كافي، ولكن كماكسيمم اقول 4 اذا ما كان الدكتور اجريسيف وعدواني يعني يستخدم الجهاز بشكل قوي. ولكن اللي قاعد اشوفه ايش كثر عيادات ممكن يستخدمون الجهاز البيكو يعني بارامترز قليل شويه، يعني فتحتاج اكثر من جلسه بصراحه. ولكن اذا الدكتور فاهم وعارف ممكن جلستين 3 ان شاء الله الامور تمام. جهاز اسمه بيكو تفتيح الشفايف مع الترطيب. جهاز بيكو بدون ترطيب ما له معنى، لازم مع الترطيب. سواد حول الشفايف ما يفيدكم نهائيا الليزر. حول الشفايف يحتاج امور اخرى وغالبا منزليه. 3 كريمات: كريم حمايه من الشمس، وكريم ترطيب، وكريم اسمه إليديل. وهذا كريم هو بديل للكورتيزون، يستخدم حول الشفايف ونتائجه حلوه حول الشفايف. متى احصل على نتيجه لشعري بعد البلازما؟ سؤال مهم. انا شخصيا ما احب البلازما، واشوف انها بصراحه نتائجها متواضعه جدا، وفي جلسات شعر افضل بكثير، ابر للشعر، لانبات الشعر، لتقويه الشعر، افضل بكثير كثير كثير من البلازما. البلازما يعني حتى ايام قبل لما كانت هبه البلازما ولا مره طلعت مدحت البلازما. سبحان الله، هالعلاج هذا ما ارتحت له. الدكتور متى تفتح مواعيدك؟ فاتح مواعيدي ولكن بعيد. كريم ترطيب للبشرة آمن للحامل. 99.9 من كريمات ترطيب البشرة آمن للحامل. لا أعرف كريم واحد غير آمن للحامل. طبعا الحامل أهم شيء ترطيب الجسم بالكامل. بعض الزيوت اللي هي تقلل أو تمنع علامات التمدد، فالحامل ترطيب الجسم بالزيوت ترى مهم جدا جدا جدا. مناسب للبشرة الحساسة مع أكريتين. استخدم كريم يعني لا يكون حيل سائل ما يرطب، ولا يكون يعني دهني، متوسط وحلو وخفيف مثل ميدي هايدرا. وإذا حبيتي تستخدمين مرطب للجسم استخدم شيء كبير كذي، أي براند تبينه. الجسم تسكي عادي، ما في مسام، قليل الحبوب طلع. البوتوكس علاج جميل جدا، بالعكس البوتوكس له فوائد كثيرة: منع تجاعيد، منع تعرق، تقليل صداع، حلو جدا البوتوكس، ممتاز. السكالبترا شنو فوائدها؟ احكي عنها. السكالبترا عبارة عن تحفيز كولاجين. السكالبترا عبارة عن محفز للكولاجين، يحقن في البشرة تحت الجلد، يعطي تحفيز للكولاجين. طبعا السكالبترا يعني عباره عن بوليلاكتيك اسيد، وحال كثير من محفزات الكولاجين. وواحده من محفزات الكولاجين اللي هو شنو؟ الكالسيوم، يعتبر من محفزات الكولاجين. ليش انا شخصيا احب الكالسيوم اكثر شيء؟ لان عليه دراسات، سووا دراسات، جابوا الجلد وسووا عليه كالسيوم، وبعد ب6 اشهر خذوا عينه من الجلد، لقوا ان طبقه الديرمس صارت اكبر، يعني صار تحسن في جودة الجلد وشباب الجلد، والكولاجين زايد. فلا أحد يستطيع أن يلغي موضوع محفزات الكولاجين. وأشوف ناس كثر يطلعون والله نحذركم من محفزات الكولاجين. يا جماعة والله اليوم صارت المعلومة شحيحة، وصار الناس تأليف بتأليف، الكل صار يألف والكل يفتي في الطب، خاصة في طب الجلد. لأن في ناس يقولون والله يعني سهل،
يعني سهل اني اتكلم في البشره والشعر، ولكن معلوماتهم كلها غلط. اغلب 90% من اللي قاعد تشوفون بالسوشيال ميديا ترى معلومات كلها غلط، والله اشوفها اضحك عليها المعلومات كلها كلام فاضي. ايش رايك بالكولاجين البودره؟ زينه، بودره الكولاجين زينه مفيده، وفي دراسات طلعت عليها ترى. ما اقول لكم انها سحر، ولكن لها فائده. كولاجين بودر له فائده. ايش رايك بالجهاز بالتهاب الجلد التلامسي اللي هو allergic contact dermatitis؟ الالرجيك كونتاكت ديرماتايتس او التهاب الجلد التلامسي، ما سؤالك ما ادري شو رايك فيه، يعني اشرح لكم اياه ولا شنو بالضبط؟ شنو سؤالك؟ خليني اقول لكم معلومه عنه. اي التهاب تلامسي يروح يبقى مكانه سواد في الجلد، اطمنكم وابشركم السواد هذا يروح، لان انا بشارك في بحث في موضوع الكونتاكت الالرجيك كونتاكت ديرماتايتس لما كنت ادرس البورد. اي سواد من الالرجيك كونتاكت ديرماتايتس او التهاب، يعني اي شيء تحطونه على الجلد، مثلا وحده لابسه سلسله مثلا ذهب صار سواد هنا، او وحده مثلا لابسه شيء، او يعني صار تلامس، من تلامس صار اكزيما، راحت الاكزيما بقى سواد، تروح ما تستمر. ليش؟ لانها سطحيه جدا. السواد من الالتهاب الاكزيما سطحي جدا فيختفي بسهوله. الخوف دائما من الكلف، كلف من الشمس هذا لعين جدا، خاصه من الشمس، او الكلف من الحمل عميق جدا، علاجه صعب جدا، وما يروح الا استخدام كريم قوي مفتح مثل التكي ان، استخدام بيكو احيانا، واستخدام الحبه التفتيح اللي قلت لكم عنه. الثوم الاسود ما عندي اي فكره عنه، شنو الثوم الاسود؟ هل السكالبترا فيها نسبه فيلر؟ لا، هو عباره عن بولي لاكتيك اسيد. في بولي لاكتيك اسيد مخلوط مع فيلر، ابره ثانيه، براند ثاني. طبعا مو عيب يعني ان تستخدمين بولي لاكتيك اسيد. ليش؟ لانه يحفز الكولاجين، بس تعرفون لما تحقنون محفز الكولاجين ما يعطي شد فوري، لازم يتكون الكولاجين بعد 3-4 شهور يلا يشد الوجه. فلما تحقنون معاه فيلر خفيف يشد الوجه فوري على ما يشتغل الكولاجين ويكبر ويصير الشد طبيعي. انا احب يعني، وهذا اللي عرفه الدكتوره سمر والدكتور فواز العنزي عندنا في ليفلز كلينك، دائما يحقنون محفزات الكولاجين مع او بدون الفيلر. فاللي حاب يسال عن الموضوع هذا يحجز استشاره مع الدكتوره سمر عندنا في ليفلز كلينك والدكتور فواز العنزي. زيت بذور اليقطين ممتاز جدا وحلو وجميل لانبات الشعر، واذا اخذتوه حبوب هم كويس. شنو علامات التمدد؟ علامات التمدد علاجها حلو ان احنا نمنع علامات التمدد، نمنعها عن طريق استخدام الزيوت في اثناء الحمل خاصه، ولكن اذا طلعت صعب حلها. في علاجات تخلي علامات التمدد تغيرها من اللون الاحمر تخليه يصير لونها ابيض، ولكن اذا صارت ابيض هذا حد العلم اليوم، ما في علاج لها. طبعا انصح بالاكسزومات للشعر، انصح بالاكسزوم للشعر. طبعا دكتور عندي حفرة تحت العين، إذا عندك حفرة تحت العين أنا أقول لك مبروك. إذا عندك هالات بسبب حفرة تحت العين مبروك عليك هذه يعني الحفرة. ليش؟ السؤال ليش؟ لأن الحل فوري والنتيجة فورية. النتيجة فورية لأن حقن فيلر تحت العين يشيل ويزيل السواد تحت العين بشكل فوري، بشكل فوري، يشيل بشكل فوري. نتكلم عن جهاز المورفس. والله أنا ما أحب جهاز المورفس كثير، أحب جهاز، عندنا جهاز أجدد من المورفس وأفضل منه في ليفلز كلينك. بتكلم إن شاء الله على يوم أتكلم عن هذا الجهاز. هو راديو فريكونسي ورهيب جدا، أكثر واحد يحبه عندنا في العيادة سبحان الله هم الدكتورة سمر والدكتور فواز يحبون الجهاز هذا، فدائما أسمائهم مقرون بعض، هم تقريبا نفس الخط التجميلي. ماسك القهوة حلو جدا، ولكن لازم تعرفون ان ماسك القهوة عشان تمتص البشرة لازم تستخدمون معاه كريم وسكر، كريم وسكر تخلطون الخلطة كذا على اساس انه تمتصها. هو حلو ولكن ما تمتص البشرة، فلما تستخدمون معاه وسيط اللي هو الكريم، يعني تخلطونه بكريم تحطون شوي سكر تخلطونها صيدلانيا تمتص البشرة وتستفيد منها اكثر من لما تستخدمون مثلا كريم كذا تحطونه بماء تحطونه على الوجه. مثل الخيارة مثلا على سبيل المثال، انا ما اقول لكم الخيارة تفيد على العين، ولكن تحطون الخيارة على العين، العين ما تمتصه لان الخيار ما يمتصه، ولكن اذا استخدمتوا الخيار مثلا ذوبتوه وحطيتوه مع مرطب وحطيتوه مع سكر راح تمتصه اكثر. يا جماعة خذوها مني، بودرة الكولاجين مفيدة مفيدة مفيدة، بودرة الكولاجين مفيدة ولا احد يقدر يعملها. حبوب صغيره بالجبهه تحت الجلد، لونها لون يعني حبوب تحت الجلد، لونها مثل لون الجلد ولا لونها احمر ولا لونها شنو على حسب. لكن اعطيكم معلومه، اذا كانت الحبوب تحت الجلد، اذا كانت الحبوب تحت الجلد تم البشره ما يوخرها.
لازم برا. تدري البشره افضل شيء حق الرؤوس السوداء. واحد تسال عن، والله سؤال حلو، عن شنو تو؟ فيلر الاصداغ. يا جماعه فيلر الصدغين هني لهم 3 فوائد. اول فائده يسحبون الوجه للاعلى ويعطونكم منظر شبابي جميل جدا. الفائده رقم 2 يعطون استداره، لان في ناس مخفوس الراس من فوق، طبعا خقة الله الحمد لله، ولكن مع تقدم العمر الدهون هني تروح، فلما تحقنون يصير الوجه مستدير وجميل. هذه الفائده رقم 2. الفائده رقم 3 يعطي رفعه حلوه للحاجب، وشفت حالات جميله تسوت هني عندنا في ليزرز كلينك عن طريق الدكتور فواز العنيزي والدكتوره سمر، يحقنون هذا بكثره. اكتفي بهذا القدر وشكرا جزيلا لكم، مع السلامه.